والشرك والنفاق والشقاق وكآبة المنقلب في الأهل والمال والولد. أن تبور يا عالما ما في الصدور أخرجني يا الله من الظلمات إلى النور. قبلت الخشب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة الأبرار يا عزيز يا غفار. حافظا لك على عافية وأقبل منا